لك هاي شنو؟ شنو ابوي؟ ايش جابك لنا؟ ايش عندكم؟ لك ايش جابك لنا العزاء؟ ايش عندكم؟ عزاء عندكم؟ يما الولاد، يما الولاد، يما الولاد، بشرك راح الولاد، راح الولاد، اللغاف الله كريم يطلع يا بعد بيتي. ايش وقت؟ ورا 400 سنة ايش وراه؟ ايش عندكم ابويا؟ خالد مات. انا اخوك. خالد كان مات. البقاء بحياتك يا بعد بيتي. مات خالد كان؟ دي حملة. خالهم. من تعرفه خالهم؟ زلمة زلمة. زلمة خالهم. بط العرق ساعة ما يطول بيده يا عمي. ودي يحط ماي. أمه ده الزلمة. زلمة. هسه لو خادم الشهرين ومي دمه خالد. انت على الشهرين؟ على الشهرين. يخدمهم بعدين. هناك يشبعون نعل يا عمي. يما الولاد يا ابو على الطيبين تبجل يا عيوني. يا عيوني. جنة يا جلالة من العالم وياي أنا أخوك. حاولكم شنو عدل المرحوم. خاف رجعوه عدم صحة تسريح. ولك والله فواتح معدلة. لو عندنا هيك فاتحة نسوي 70 يوم يا بعد. فاتحة وفيها صبايا. شنو ابوي؟ فواتح كم مختلط يا عمي. بالعافية بالعافية. ولك شنو هذا؟ والله كرهته صديقي. مصيبة مصيبة يا عمي. مصيبة طاحت على راسي. ولكم أول ما وصلت المحطة لزقني شرطة. بس عرفنا محافظات كذب. شنو منعوهم المحافظات؟ لا ليش؟ خاف رحلوهم وما ادري. لا عمي اهلنا انتم صدق شنو؟ مصيبة مصيبة وطاحت على راسي. شنو فهمني شنو؟ ولكم شلون ترضوها يا اهل الغيرة؟ لا يابا لا. ترضوها يا اهل الناموس؟ لا. ترضوها يا اهل الشرف؟